مبلغ معين. عندنا ثلاث كلمات، كل كلمة كونها لي في جملة. عندك بقرة، عندك الحشيش، وعندك دراري. البقرة هي اللي تاكل الحشيش. كنت مسخاري عندنا وثم الليل. سفيان مبروك عليك 100,000. sérieux sérieux sérieux. سفيان دوك يدخل عندك serveur ويقول لك بلي عندك بلي نسيت un rouge à lèvres هكذا. OK concentré معايا، نسيت rouge à lèvres السمانه اللي فاتت، ويقول لك تاعك، انت قول له لا لا ماشي تاعي. خلاص مش فاهم. OK. Monsieur. Ah, monsieur. La dernière fois كي جيتو لهنا طاح لك هذا. La dernière fois كي جيتو طاح لك هذا. انا؟ آه. هبط راسك، هبط راسك. تاكم. انا خويا jamais جينا، jamais جينا، c'est la première fois اللي جينا هنا. لا لا mais السيد اللي شافي عليها 100%. لا لا شبهت. Jamais. هبط راسك، حشمان حشمان حشم زعما. هو 100%. هبط راسك لتحت. ما كاينش من عندي impossible. ما تجاوبش، ها؟ ما تهضر والو، ما تهضر والو. Non madame مانيش شافي، mais هو راني شافي عليه 100%. Comment c'est صافي شفع عليا وهو ما لا لا هو شفعش. راني شافي عليه parce que حنا كي نسربيو نخزر فيه هو. راني شافي عليه 100%. معليش ما يهمش. Voilà commande. نعم. Tu sais كان هضره؟ Tu sais راه. اي شبهني. قول له روح روح راك حركني قدامها، روح. خلاص خويا خلاص. إيه دوك إيه عندها salade. صافي قبل ما D'accord. دوك نعيط لك ساعة. خلي قايد شوف لي. شبهيك انا. ايش بهيك؟ شو المعنى 100%؟ 100%. شبهني برك، شبهني. شبهني. شبهني شبهني. سبحان الله هذه ثاني غاس شبهتني خويا، انا غاس شبهتني. يتسمى ترى. يعني. C'est étonnant que des souris de Nistuta maquillage. يلا تسمى n'importe qui دياس يديني الحاجة. سفيان مبروك عليك 500,000. إذا راك قابل وواش باش نكملو نوض عاود ريح. لا شو بطلش تحكي؟ بس كيف كيف؟ مش كيف كيف يعني. سفيان ما تقيمهاش، اخزر في الطفرة هذيك اللي شعرها اصفر اللي موراها، اخزر فيها، قاعد غير خزر فيها. اخزر فيها، باين باين بليك تخزر فيها، باين. وما تهضر والو معاها، ما تهضر والو معاها، ريح تشوف هكذا. شوف. ها؟ شو طلعت لي؟ الله طلع. قول لها غص برك بعيد، راني نخمم برك. ماشي تخميمة. شو تخممت؟ مخ تاعي راح. عندي قرح هكا. عندي قرح. لا يا زورة. مبروك عليك 1,000,000. دوك هادو ما نسا رايحين يديروا عليك الماء، ما تهضر والو. هبط راسك واسكت. راك هنايا الخداع. انت على بالك واش درت؟ Madame madame ارواحي روحي نروحو. مدام هيا مدام شو تي شو تي نوستي من الشرطة غيرتي. قيم قيم قيم. Ça va pas؟ من الشرطة. وزرع روح لهذايا. أمي. داس عرضيك سميرة منفوذ ميك مازال سوسماك. صري عارف انا مكمل كيف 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 كيف. déjà ثاني وسادي ويدي ند ويد. ما رسمي c'est bon. لا عليك c'est la meilleure. كاين والو العباد وشاد وزرع الله والله ما كاين والو. اسمع ايه اسمع وفي ما الرجال انا سدوتو كاين والو تقلق. bien sûr تقلق غنمشي كداس يوث tout de suite ديك شنو هذا يتسميرا منفوذ ميك. انا وتخمم ما كاين والو ما كاين والو. سفيان مبروك عليك، هكا ربحت معنا مليون. المرحلة الأخيرة المرحلة الصعيبة راح تكون زوج ملايين. ماشي قلنا والو واش قال زمرتي ضحكوا زمرتي تهضروا باش نضحكوا ما كاين والو. توسيت ديال كان غير restaurant هاي ها توسيت دار ذا déjà توسيت دار ذا يدني دارا قول هكذا. حبيت نقول لك اسكت. الأربعة مديني شو بغيتي ديني هضري تورا من هوت ثايني impossible داسك دوزع كان منفوذ ميك. ما تقلقيش راح تقولها بصح. تلفت لي كيفاش نقولها. bon تقلي قارة d'accord تقلي قارة تقلي قارة هذا تورا شكل تليف الحاجة. Bon je sais pas comment باش كيف نقولها لك. سفيان داين هضر قصص داين داخلي واساس غير مثل بالعقل. الا قرأت تقلقك شوف الا قرأت تقلقك بالعقل درك نقول لك كلش mais برك ما لازمش تقلقي تقلق انا OK. ولا حبيت نقول لك واسكت. ما حبيت نقول لك ما قدرتش كيفاش نقولها. ما قدرتش كيفاش نقولها. ماشي قلنا والله ما على بالي ما قدرتش ما عرفتش كيف نقولها لك. لا مازال bon زيد عاودها. لا حبيت نقول لك شوف حبيت نقول لك اوف ما عرفتش والله ما لقيت كيف. ذا شو هضر. شوف هضرنا نروحو. شوف هضرينا نروحو. بالعقل بالعقل تقلي قارة. شوفي انا كي راهي خدمت بهدايا كي خدمت بهدايا لا دازت الغشبه تهضر الحاجة نيتي بوخان déjà هي تنروح قيم انت نروح تورا ديال ce serveur. صوفيا نقول هذيك الطفلة تاع قبيلات هي اخت المراة ديالي وانا كنت مزوج بها وخبيت عليك. اسمع هضري تورا شي كلام. شوف زرت تقششني زقلي ايه نيد منهوت parce que ce n'est pas un geste نحي كدك دقيقة تسميرة ما نفوت donc y a une histoire de A à Z. شوف ذول تمس نتمطوثيو شو اخت المراة تاعي وكنت مخبي عليك. Bon déjà avant عاود شي بنات امشت اديني تنقرام واش تاهي مازال نسوسنا سيدي تنتي تقلي قارة كي تمطوثيك امحي كي ولت ماش نتمطوث تما ساعة تمطوث نطني غادي ماشي تمطوث دقيقة سلاقل actuellement كيما تمطوثي je sais امشي actuellement اي دركا كيما تمطوثي avant كنت مزوج ماشي حاجة يا ربي période هكايا من بعد découvr ات بلي ça va pas فرياس. شوف تما ثوتي دار باش يدير une telle histoire. Non, c'est pas. Tu m'as invité زعما نروح نمشي منسي. ايه comme par hasard ترى. نزيد نقول لك حاجة برك عندي معاها bébé. واش يفرغ فلان parce que j'ai un bébé avec elle. C'est pour ça يفرغ فلان. كاين. سفوسي سفوسي وين الدرارة وين الدرارة وين الدرارة سفوسي. Excusez-moi. Je veux pas d'excuses. كاين تورا كاين. Je veux pas d'excuses. وقتي ما يغار سفيان. واش يصرا في الليل parce que سباني. ماشي كسباني تسعد. كاين تورا كاين. امنتي انت يا خلاص، امنتي انت يا امنتي يعني. J'ai rien compris. جا في الاول المكياج تما جابها لي. Je souhaite à tous les Algériens رمضان مبارك، ان شاء الله يجي علينا بالبركه. ان شاء الله يا ربي. صحة رمضان. صحة رمضان ونكويس. تزوموا مثل هنا بالخير. ان شاء الله تزومنا كويس هنا بالخير. دعوة ان شاء الله.